السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبنائي وبناتي الطلبة والطالبات. النهاردة موضوعنا هيكون عن كيف أطبع أشكالا من الطبيعة. موضوعنا يا أحبائي سهل وبسيط وممتع في نفس الوقت، ومش بيحتاج تكلفة ولا بيحتاج خامات ولا أدوات كتيرة. تعالوا مع بعض نشوف يلا إيه المطلوب. أمامنا يا أحبائي مجموعة من الأدوات، وطبعا إحنا قلنا إن الأشكال اللي في الطبيعة كتيرة، فاخترنا النهاردة أوراق الشجر والألوان اللي هي المائية ورولات، ولو مفيش رولات هنستخدم المدق الأسفنجي وورقة بيضة تقيلة حددناها، ومعايا كمان مفرش سفرة علشان طبعا أحط عليه الألوان وأبدأ أخدها وأنزلها على الورق الشجر، وبعد كده أنزل الألوان اللي عملتها بالملمس على سطح الورقة. الرول يا أحبائي بيسهل لي فرد اللون بشكل متساوي على سطح الورقة. وبعد ما اخترت اللون الأخضر الغامق طبعا هسيب جزء في الورقة علشان أعمل إضاءة باللون الأصفر، وهمزج طبعا اللون الأصفر باللون الأخضر علشان يعمل لي المزج اللوني أو الدمج اللوني بشكل كويس زي ما هنشوف دلوقتي. طبعا يا أبطال مش بس نلون أو مش بس نطبع بورق الشجر، لكن ممكن نطبع بإيدينا، نحط ألوان على إيدينا ونطبع، أو قدمنا، في حاجات كتيرة من الطبيعة ممكن نطبع بيها. وبعد ما انتهيت من توزيع اللون وتدريجه ودمجه على الورقة، هبدأ أجيب الورقة الكبيرة اللي أنا حضرتها التقيلة علشان ما ينفعش تكون خفيفة، وبعدين هنزل الورقة الشجر على سطح الورقة البيضة اللي جهزتها. ممكن طبعا تضغط بإيدك مباشرة أو تجيب ورقة طبعا تحطها على الورقة حفاظا على اللوحة لما تكتمل. بنسيبها حوالي نص دقيقة ضاغطين عليها علشان الألوان تطبع على السطح، وأشيل كده زي ما احنا شايفين النتيجة. العملية سهلة وجميلة وبسيطة وممتعة، وزي ما انتم شايفين النتيجة إن شاء الله مضمونة وجميلة جدا. بقول هنا نسيب الورقة تجف شوية بعد الطباعة الأولى، وبعد كده ناخدها نعمل عليها الطباعة للمرة التانية، وبعدين أوزع عليها الألوان تاني زي ما عملت في الطبعة الأولى. اللي مش عنده رول زي كده ممكن ياخد المدق دوت ويشيل بيه اللون وينزله على الورقة وهكذا بديلا للرول. لكن اللي مش عنده مدق وعنده رول خلاص فالرول أفضل، لكن ما ينفعش لو ما عنديش رول ولا مدق، ما ينفعش أشتغل بالفرشة، لأنها هتزود الألوان في أماكن وتخففه في أماكن، وكمان هتطمس التأثيرات الخاصة بالورقة. وهبدأ برضو أحط اللون الأصفر في مكان الإضاءة واللون الأخضر في مكان الظل، وأدمجهم مع بعض وأطبع في الجزء التاني اللي أنا حددته على اللوحة أو على العمل الفني اللي أنا بطبع عليه. وهنزل الورقة في المكان التاني، وطبعا احنا عملنا الحدود دي بالقلم اللي هو القلم الفلوماستر الكبير العريض، باستخدام المسطرة علشان أعمل حدود للوحة الفنية بتاعتي. وهنتظر شوية يا أبنائي وبناتي علشان اللون ينزل على السطح ويظهر. هنتظر قليلا وبعدين أشيل الورقة، وبعدين أرفع ورقة الشجر زي ما احنا شايفين، فهتديني النتيجة الجميلة الهايلة دي. وتباعا يا أبطال هعمل نفس الحكاية للمرة التالتة وللمرة الرابعة، وهجري الفيديو علشان خاطر ماخدش وقت طويل وما تملوش منه. هعمل كده مرتين كمان، يبقى وزعت كده الورقة 4 مرات في وسط اللوحة، وكل مرة هعمل نفس اللي عملته في المرة الأولى، سواء في توزيع اللون أو سواء في طريقة تنزيل الورقة واللون على السطح والوقت اللي بنتظره وهكذا. طبعا أقدر أقوم بعملية الطباعة باستخدام الألوان الأكريليك أو الألوان الجواش أو الألوان المائية، أي ألوان تصلح، المهم تكون الألوان سايلة، يعني ما ينفعش ألوان الخشب ولا الأويل باستل ولا الألوان اللي هي اليابسة شوية دي. وطبعا بتتم عملية الطباعة على ورقة زي ما أنا شغال كده، أو ممكن تعمله على فلين، أو ممكن تعمله على فوم أو بلاستيك أو على الجدار، على أي مكان أنتوا عايزين.
وبعد ما ننتهي من العمل يا أحبائي تقدروا تعلقوه في غرفتكم أو في غرفة المعيشة أو تبروزوه وتحطوه على المكتب، بيكون شكله جميل جدا في المكان اللي هتحطوه فيه، بيدي إضافة كبيرة جدا. وزي ما انتوا شايفين هي دي النتيجة، شايفين الأوراق طالعة بتأثيراتها الجميلة ازاي وبالتداخل اللوني اللي فيها. أقدر إن أنا أنهي العمل على هذا الوضع، وأقدر في نفس الوقت إن أنا أكمل لو حبيت. لكن أنا بالنسبة لي فضلت إن إحنا نكمل كمان، ناخد أوراق بأحجام مختلفة وبأشكال تانية مختلفة ونبدأ برضو نطبعها في عملنا الفني. أهم شيء يا أبنائي وبناتي في عملية الطباعة إنك تحافظ على نظافة العمل الفني، ما تزودش اللون على العنصر اللي بتطبع بيه علشان ما يبوظش عليك العمل، وفي نفس الوقت ما تقللش اللون علشان برضو ما يبص منك العمل. برضو خلي بالكم ما تشيلوش الورقة الشجر مرة واحدة بسرعة، بعد ما نوزع عليها اللون نحطها ونسيبها شوية علشان يطبع اللون ويطلع شكلها كويس. ودلوقتي هناخد ورقة تانية وبرضه هنشتغل بيها بنفس الطريقة، وبنحط برضه اللون الإضاءة هو الأصفر واللون الظل هو الأخضر، وهندمجهم مع بعض بطريقة كويسة بحيث ما يبقوش فاصلين عن بعض. وأبدأ برضه أشوف المكان اللي على اللوحة عندي في العمل الفني أنا عايز أحطها فين، وأبدأ أنزله فيه. ومش شرط إن إحنا نعمل الورق يعني عدل أو في اتجاه واحد معين، لأ إحنا طبعا هنعمل مجموعة من الأوراق اللي هنطبعها في اتجاهات مختلفة، لأن دوت طبعا بيديني شكل كويس في العمل الفني بتاعنا. وزي ما عملت في الورقة الصغيرة اللي عملتها دلوقتي هبدأ برضو أعيد المرحلة تاني في الورقة بمرة تانية وأطبعها في جزء تاني وفي اتجاه مختلف علشان يديني تأثير كويس في اللوحة، وتديني إيقاع كمان مختلف، ما يبقاش إيقاع منتظم، لا هيديني إيقاع غير منتظم، فبيخدم العمل الفني وبيخلي شكله أفضل بكتير من إن أنا أعمل مثلا شيء واحد بنفس الاتجاه. وهكذا هنستمر في طباعة الأوراق اللي هي المتوسطة دي. وعلى فكرة تقدروا طبعا تغيروا الألوان، يعني ممكن تعملوا الورقة بألوان تانية، تحطوا فيها مثلا برتقالي مع أحمر، أو أحمر مع أصفر، أو براحتكم أزرق مع أحمر زي ما تحبوا يعني. الأمر فيه إيه؟ فيه إتاحة لاختيار اللون حسب رؤيتكم أنتم المفضلة. فاحنا هنا دلوقتي هنستخدم اللون الأحمر وندمجه مع اللون الأصفر، يتوسطوا الدرجات اللي هي البرتقالي لما يندمجوا مع بعض، وهنعمل بيه الأوراق زي ما بنشوفها في بعض المناظر الطبيعية اللي هي اللي فيها اللون الأحمر مع اللون الأصفر المتدرجين والمندمجين مع بعض، وهيدينا إن شاء الله شكل كويس ونتيجة ممتازة. هنبدأ نوزعها في الزوايا، زوايا العمل الفني اللي أنا بشتغله دلوقتي هوزعها في الأربع زوايا، وهنشوف اهوت مع بعض ازاي. اهم شيء ان احنا نوزع اللون بطريقة كويسة على الورقة، وكذلك نضغط عليه يعني لا بقوة ولا بضعف، ونسيبه شوية صغيرة حوالي نص دقيقة زي ما قلنا، نسحب الورقة بشكل يعني بطيء شوية، وزي ما احنا شايفين النتيجة قدامنا، وبنكرر العملية بهذا الشكل. يعني والأهم من ده كله إن أنا أحافظ على إيدي ما يجيش عليها لون علشان خاطر ما تجيش على اللوحة وتبوظ عليا اللوحة يبقى شكلها مش كويس. كل ما كان العمل الفني بتاعي نضيف كل ما كان شغلنا يبقى أفضل وأدق وأجمل. وبدأنا نثبت الورقة في الزاوية التانية ونضغط عليها بشكل بسيط شوية، وبعد كده هشيلها، فطبعا هيطلع عندي زي ما احنا هنشوف دلوقتي يعني تأثير جميل جدا وشكل مختلف تماما عن الألوان اللي استخدمتها في الورق اللي قبل كده. فالتناسق اللوني بيرجع لكم انتم يا أحبابي، واختياره ده شيء برضو يرجع لكم انتم
حسب ما انتوا بتفضلوا، حسب ما انتوا عايزين الألوان اللي تعلقوها عندكم، أو اللوحة أو العمل الفني اللي انتوا هتحطوه عندكم. شوفوا الألوان اللي انتوا عايزينها فيه ايه، وابدأوا استخدموها ونفذوا بنفس الطريقة. واخترنا كمان ورقة تالتة بشكلها مختلف علشان أبدأ أعملها في الأماكن الفاضية في اللوحة. يعني حسيت إن هي شكلها يعني في فراغ كبير شوية، فوزعتها زي ما هنشوف دلوقتي في النهاية. وزعتها في أماكن مختلفة علشان برضو تضيف لي إضافة أفضل. في النهاية أحبائي، أسأل الله تعالى أن يكون وفقني في تقديم المعلومة، كونوا استفدتوا منها إن شاء الله. ما تنسوش تشيروا الفيديو على أوسع نطاق، وإلى اللقاء بكم في فيديو تعليمي جديد على قناتكم أرتوز أحمد فرحات رحيق الفن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.